أصدقائي المشاهدين، أهلا وسهلا بكم في حلقة جديدة. معكم أحمد شفيق مدرب الأصوات والمقامات. اتكلمنا عن الصوت البشري وأنواعه الأساسية والفرعية في الحلقات اللي فاتت. النهاردة هنتكلم عن تقسيم الصوت البشري. كل صوت بشري من اللي احنا اتكلمنا عنه قبل كده بيحتوي على 5 مناطق. كل صوت واحد من اللي احنا اتكلمنا عنه قبل كده يحتوي على 5 مناطق. ال5 مناطق دول هما اللي بيخلوا صوتك كامل. في ناس مننا بتعيش وتموت وما بتستخدمش الا منطقه واحده اللي هي بتتكلم منها. في ناس مننا محترفه استخدام اصوات وبتستخدم صوتها بالكامل، وبالتالي اللي ما بيعرفش يستخدم صوته بيغير منه. طب احنا النهارده عايزين نخلي كل واحد يقدر يستخدم صوته بطريقه بشكل كامل، يعرف خامة صوته ايه ويعرف ازاي يستخدم صوته بشكل كامل. كل صوت بشري عباره عن 5 مناطق: منطقه القرار، منطقة الجواب، منطقة الوسط، منطقة جواب الجواب، الصوت المستعار. أول منطقة هي منطقة القرار، وهو أغلظ صوت ممكن الإنسان يجيبه. أغلظ صوت يمكن النوع الواحد من الصوت البشري يقوله. يعني إيه؟ يعني مثلا لو أنا صوتي باص هيبقى قراري كده طب لو أنا صوتي تينور هيبقى قراري كده هو ده أغلظ صوت عندي. هو انا ربنا خلقني كده، تمام؟ يعني بيختلف من اختلاف انواع، يختلف باختلاف نوع الصوت. اذا اول منطقه معانا هي منطقه القرار، وهي اغلظ صوت انت تعرف تجيبه. صوت القرار بينتج او يصدر من منطقه الصدر، ولذلك يسمى صوت الصدر. يعني لو حطيت ايدي كده على صدري، حط ايدك معايا وقول تحس بايه؟ هتحس باهتزازات هنا في صدرك. الصوت طالع من صدرك، ولذلك يسمى صوت الصدر. طبيعة صوت الصدر أو صوت القرار بيكون غليظ وكثيف. صوت غليظ وكثيف ومريح للأذن أثناء الكلام. تاني منطقة من مناطق الصوت البشري هي منطقة الجواب. منطقة الجواب هي المنطقة المتممة للقرار. يعني إيه المتممة للقرار؟ يعني لو أنا قراري كده هيكون جوابي نفس الدرجة دي ولكن بتردد أعلى من فوق. بتكون الدرجة الثامنة من القرار. هو ده جوابي. لو جينا نعد الفرق بين القرار والجواب هنلاقيهم 8 درجات. نشوف. هو ده صوت الجواب. صوت الجواب مميز انه بيكون صوت حاد وثابت وقوي. يعني محدش يقول لي ده جواب ده مش جواب، تمام؟ يبقى قراري جوابي تالت منطقة في الأصوات هو صوت الوسط. منطقة الوسط هي الصوت اللي بين القرار والجواب، وغالبا بتكون على الدرجة ال5. صوت برضو قوي، صوت ثابت، صوت مريح جدا للمستمع. فلذلك يفضل ان اغلب قوالتك تكون من صوت الوسط، عشان صوت القرار بيكون ضعيف وصوت الجواب بيكون عالي قوي فبيرهق الاحبال الصوتيه. فافضل منطقه تقول منها هي منطقه الوسط. يعني لو ده القرار وده الجواب صوت الوسط بيكون منطقة مريحة جدا للأداء. رابع منطقة هي منطقة جواب الجواب. منطقة جواب الجواب هو أعلى صوت حاد وثابت تقدر تقول بيه، ويسمى صوت الرأس. ويسمى صوت الرأس لأن اهتزازاته بتكون في منطقة الرأس. يعني زي ما احنا قلنا في صوت القرار إنه بيصدر من الصدر، صوت الرأس هو صوت جواب الجواب ويصدر من الرأس. الصوت ده علشان يصدر لازم يكون فيه شروط معينة. الصوت ده بيصدر في الرأس وفي التجويف الأنفي، وعلشان تجيبه لازم تكون فتحة صوتك مظبوطة وصوتك حاد وقوي علشان ما تجرحش أحبالك الصوتية. يعني أنا لو هقول قرار الصوت ده بتكون ضاغط بحجابك الحاجز بأقصى ما يمكنك، بتكون تردده هنا في الرأس. قرار
الكاذب أو المستعار. الصوت الكاذب أو المستعار صوت ذا طابع هوائي، صوت خافت وضعيف، مش قوي، يعني صوت خفيف قوي يكاد يكون مسموع، ما بيحتاجش مجهود في أدائه، ولكنه صوت مش صحيح. الصوت ده بيتقال بيه لحل أزمة معينة. يعني لو أنت جايب عايز تقول كوبليه في جواب الجواب ولكن صوتك ما ساعدكش، ممكن تستخدم الصوت المستعار أو الصوت الكاذب، وده بيكون مش طبيعي، مش حقيقي. الحقيقي بتاعه المستعار وللأسف ناس كتيرة حاليا بتستخدمه وده مش صح. النهارده اتكلمنا عن تقسيم الصوت البشري. كل صوت من الأصوات البشرية بيحتوي على 5 مناطق، هم القرار، الجواب، الوسط، جواب الجواب، الصوت المستعار أو الصوت الكاذب. تابعونا في الحلقة الجاية إن شاء الله، وهناخد مع بعض خصائص الصوت البشري.